إخوان والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من الغرابة أن نجد أو نسمع ونحن في هذا العصر، عصر ازدهار الإنسانية، أن نجد بشرا يسكنون معنا، يشاركوننا نفس الهواء والماء، بشرا من غابر العصور ولا زالوا معنا في هذا الكوكب. نقتسم الماء والهواء، ولكن لا نقتسم العادات ولا الطبائع. طوائف لها عادات غريبة، عادات لن يصدقها العقل. مثلا حديثنا اليوم عن شعب الإيغور، هذا الشعب الذي له ثقافات غريبة، شعب يسمى آكلات لحم البشر. نبقاو مع هذا الشريط نتعرفوا على هذا الشعب أو هذه الطائفة الهندوسية التي هي تدعى الإيغور. نشوفوا هذا المقطع. من منكم يعلم أن في هذا العصر يوجد معنا من هم يأكلون لحم البشر، شعوبا لا زالوا وكأنهم من الأزل بثقافاتهم وعباداتهم وممارساتهم التي لا يتصورها العقل، شعب يضرب بجذوره في التاريخ ويمزج الحقيقة بالخيال، والأسطورة حاضرة في تاريخه، شعب قل من يعلمه، موجودون معنا وبيننا، شعوب آكلات لحم البشر، الإيغوريين. عندما نمر أمامهم ننظر لهم باستغراب وينظرون لنا وكأننا أطباق سائغة لهم. هم من بنو جنسنا ولكن لا نعلم الكثير عنهم. الإيغور أو ما يطلق عليهم آكلو لحوم البشر، لهم شعائر دموية ومقززة إلى أبعد الحدود، يأكلون الجثث ويمارسون الجنس معها. ومن هنا سنتحدث عن هذا الشعب الغريب، أصل هذه الطائفة الأغورية ومعتقداتها وأساطيرها القديمة والشعائر الغريبة التي تقوم بها، وكيف لك أن تصبح منهم أغوريا. هلم بنا نتعرف على هذه الطائفة عن قرب. طائفة الإيغور منذ آلاف السنين وفي غابر العصور، تقول الأسطورة الهندوسية المقدسة المتداولة عند طائفة الإيغور في عصر الديانة الفينية أو ما يعرف بالهندوسية القديمة، أنه كانت ملحمة عظيمة كبرى ما بين الشياطين والآلهة. من هنا توصلوا لتقسيم الخلود فيما بينهم، وهو عبارة عن رحيق في قارورة، فلما وضعوا القارورة بينهم لتقسيمها هربت بها الشياطين فلحقت بهم الآلهة، فتحارب الطرفان 12 يوما وليلة في السماء. فيقال أن أثناء هذه المعركة سقطت 4 نقاط من الرحيق على 4 أماكن في الهند، فأصبحت هذه 4 مدن مقدسة عند الهندوس يحجون لها، وأصبحت هذه المدن يقام فيها مهرجان يدعى الكومباميلا أي الإبريق المقدس. يعتبر المهرجان من أكبر تجمعات الحج في العالم، حيث يصل إليه ملايين البشر، وخلاله يغطس الحجاج في مياه نهر الغانغ المقدس لديهم للتبرك ولغسل خطاياهم وللتحرر من دورة الحياة والموت في معتقداتهم، لأن معتقداتهم التناسخ. وهنا تكمن الصدمة. يعتبر نهر الغانغ أكبر بؤرة تلوث في العالم، حيث ترمى فيه الجثث بكل أنواعها، الإنسان والحيوان. وزيادة على هذا كل مجاري تلك المنطقة تصب في نهر الغانغ، يعني بؤرة تلوث بامتياز. وهنا هذا الشعب يتحدى
الطبيعة وجميع الأمراض بكافة أشكالها. هنا تجد طائفة الإيغور، قوم عراة لا يلبسون الثياب، يتزينون بالعظام في أعناقهم، لهم طقوس غريبة صادمة يشل منها العقل، حيث يأخذون هذه الجثث التي في نهر الغان والتي لم تمت بموتة طبيعية، لأن موتاهم تحرق على ضفاف النهر، وهم يؤمنون بالطبقات، فهناك طبقة تحرق في معابد، وطبقة تحرق على ضفاف النهر، وطبقة تحرق بنوع خشب له رائحة زكية. أما جثث الفقراء فهي تحرق بخشب عادي. أما تلك الجثث التي ترمى في النهر فتكون ميتة غير طبيعية مثل الحوادث أو أمراض خطيرة. هنا يجلبونها لتكون وجبة دسمة، ويمارسون الجنس مع الجثث. لا، وهذا لا يكفي، خذ عندك أنهم يأكلون حتى البرز وفضلات بعضهم البعض، يشربون البول ويتبادلونه بعضهم بعضا، هذا يشرب بول هذا وهذا يشرب بول هذا. طائفة غريبة وطقوس أخرى مقززة، أنك تراهم يمسحون على جلودهم برماد الموتى. أما الغريب في معتقداتهم أنهم يشربون الماريجوانا أو القنب الهندي، يدخنون حتى لا يحسون بشيء، وهنا يعتقدون أنهم يتصلون بالإله. عندما يصبحون في هلوسة ذاك هو الاتصال بالإله عندهم. نهر الغانغ هو التجمع الأكبر لهم، وهم موجودين على أطرافه، يقال لهم الآغوريين. يقع نهر الغانغ على مدينة هندية يقال لها فاراناسي أو مدينة الموت، لأن الهندوس يحبذون الموت فيها، لأنها مدينة مقدسة بالنسبة لهم، بل ويفضلون أن يحرقوا فيها ويرمى رمادهم في نهر الغانغ المقدس. أما بالنسبة لحرق الموتى في هذه المدينة، فالموتى عند الهندوس ليسوا سواسية، يؤمنون بالطبقات حتى في الموت، منهم من يحرق في منحدر، ومنهم من يحرق في معابد وبأخشاب عطرة زكية. كل هذه العادات والطقوس المقززة من أكل الجثث، جثث الحيوانات وجثث الإنسان، بشر يختلفون عن كل البشر، يأكلون فضلاتهم في أوان عبارة عن جماجم بشر. كل هذا في اعتقادهم يوصلهم إلى الإله. فأنت أيها المسلم ألست في نعمة ستحاسب عليها أشد الحساب يوم تلقاه يوم القيامة، وقد أسبغ عليك النعم، وتكون هذه النعم حجة عليك. أما هم فحسابهم عند ربهم، ربما عفى عنهم بجهلهم. أما أنت فلن تجد لك عذرا، علمك فطهرك فهداك، فأسبغ عليك النعم من الطيبات، وها أنت تنازعه في كبريائه، وقد خلقك من ضعف، من نطفة لا ترى إلا بالمجهر. فنحن الذي قال عنا ربنا الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، فنحن الذي أنعم عليهم وهم الضالين، فهذا يحسب علينا يوم القيامة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف ما شفتوا هذه الطائفة، طائفة الإيغور، بعاداتها وتقاليدها ومعتقداتها. إلى هنا، خليناكم على خير، والسلام عليكم. وما تنسوش تعلقوا، اللي كيعرف شي حاجة على هذا الشعب وهذه الطائفة الهندوسية يعلق ويكتب لنا في الكومنتير على إذا ما وصلنا شي معلومة كانت في راس شي حد يفيدنا بها. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى.